شخبارك؟ الله زين. أنا زينة إذا أنت زين، أنت شلونك؟ الله زين. هاي شلابس؟ شنو هاي الكشخة؟ وين كنت؟ والله يمكن وصلنا الفلوجة ورجعنا. هاي شو مسوي بالوادم أنت؟ وين موديهم؟ بررته. بررتهم؟ شكلك مطلعهم. والله ضيعنا. يعني حتى هذا يغسلك، حتى هذا يغسلك. ايمان ده شو اسوي؟ يا حومة والله اليوم من خالعنات هاي ودانا هاي هذن عن نشرات وذن نافورات، والله جت منية تجنن تخبل، والله طقت ويا صبره. جاهل جاهل، صغيرة صغيرة، مو هاي صغيرة؟ ايه. اي جاهل اي. عم ليش عفت ذيك ندى خطية ضاعت؟ اي بدك تسوي النوم وكلا ولك. تعال مو ندى. وك وين راسك؟ بس دقيقة، زعم شنو يعني؟ صديق صديق. والله ذيك ندى احسن من عندها. خراب عينك يا ولد، صديقة دي صديقتي، هاي مرت حبيبتي، ذي صديقتي. والله ترى احنا مو مثلك، احنا مو مثقف، احنا ترى مو مثقفين. لا لا لا. لا لا، مستحيل العائلة كلها هيك. لا ما راح اتخطى، لا ما راح اتخطى، لا. تخيل هذا اكثر نفر بالعائلة. لا ما راح اتخطى، لا شو القسمة قسمني يا الله. انت احسن لك؟ هاي ليش هيك؟ انس انت طلبتني بالاسم حتى تمزقني، حتى تقصفني. قول علينا مو مثقفين، انتم مو تعرفين لو ما تعرفين. لا مثقفين احنا. خلاص باكر جيبيها سوشي. خلاص. تعرفين السوشي؟ لا. خلاص باكر راح اخذها واغديها سوشي. خلاص تدللين. عافية تلقى عارفة شنو. قول لها، قول لها يعني سمك. قلتيته؟ يعني سمك ني. سمك. مو قول لي ما تقولين سمك. سمك ني قول لها. قول قد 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 قد. لا شلون مفيد للصحة هذا؟ ما اريد ما اكله. ليش تاكلي؟